كي تسي تغلق في l'appel téléphonique هنا، tout simplement راك تعطيلو انطباع بلي نسي نبيع لك. كي تكون تبيع في produit رخيص تقدر ديرها، mais في ال B2B و high ticket، surtout في ال B2B وزيد service، تقدرش دير عفسه هادي. Donc نكمل لك الحاجه الاولى لهنايا في l'appel، l'objectif تاعك ماشي باش تبيع له، باش تعرف est-ce que راهو préqualifié. هذيك discovery. ماشي discovery، préqualifié. هنايا تدير la prise de contact تاعك وتعرف est-ce que مبدئيا راهو مؤهل، ومن بعد تفيكسي معاه rendez-vous، parce que هدايا ماكش تبيع له حاجه تبقى على خير، حتسيني معاه contrat minimum عام 6 شهور، لازم تروح تلاقى به، فيكسي معاه rendez-vous soit en ligne soit présentiel. بعد تما نروح ندير discovery meeting تاعي اللي يقدر ياخذ minimum نص ساعه، 20 minutes، تهضر معاه تعرف ال besoin تاعو، باش من بعد نديرو له واسمو l'offre على حساب ال besoin تاعو. واذا في ال discovery meeting ديكوفريت باللي non، les services ما يساعدوش، قاد directement ما يساعدوكش les services، parce que انت راك محتاج un deux trois، نعطيك conseil روح دير الحاجه هذه باش من بعد تقدر تعاود تولي ليا، فهمت؟ ومن بعد كي اذا كان qualifié، في le cas كان qualifié، نروحو نبريباريو له offre، و l'offre ما يتبعش، نزيد نعاود نروح له deuxième fois نبريزونتي له l'offre، ومن بعد نتما يسي soit قدر يغلق معاه يدي كش يقولوا يدي ال OK اللفظي، ماشي engagement 100%، parce que مازال كاين contrat، كاين paiement، كاين شحال من حاجه باش تقول بلي client داك كلوزيت معاه. اذا تقدر دير هادوما، اذا قدرت تقول يقول لك OK برك sur place، très bien. قال لك خليني نخمم، خليه يخمم، عارف شنو هما العفايس اللي راهم يدوروا في راسو، فيكسي معاه rendez-vous rapidement باش من بعد زيد تعاود تلاقى معاه وزيد traiter les objections ديالو.